أصدقائي، إذا دائما في إطار الموديول ديال المانجمنت مسعودي. إذا بالنسبة للناس اللي ما تفرجتش في لي سيونس اللي فاتوا واللي يلا غيشوفوا معنا هذا الفيديو هذا، كنصحهم يرجعوا يشوفوا لي سيونس الأولين كاملين من الأول، حيت الأمور مترابطة فيما بعضياتها. دونك دابا دخلنا لورغانيزاسيون انترن دو لونتربريز، يعني دابا دخلنا لونتربريز كيفاش تكون منظمه من الداخل، كيفاش كيكونوا لي كومبوزونت ديالها محطوطين، كيفاش كتتم لا كورديناسيون ما بين هاد لي كومبوزونت يعني التنسيق، كيفاش تيكونوا لي ليزون اللي تيكونوا داخل لونتربريز. غنشوفوا لا ستركتور دو لونتربريز، لي تيب ديال لي ستركتور ولي ليزون هيرارشيك اللي تتكون في كل ستركتور. دونك بزاف الامور غنشوفوها. Donc, au terme de ce chapitre, vous serez capable de connaître l'importance de l'organisation administrative au sein de l'entreprise. Donc, أولا غنعرفوا شنو هي الأهمية ديال يكون عندي واحد التنظيم إداري، واحد l'organisation administrative. يعني غيكونوا عندي لي سيرفيس، شكون هو الشيف ديال هاد السيرفيس، شكون هو الديريكتور ديال هاد السيرفيس، شحال فيه من فونكسيون، هذا شحال غيكون فيه من اتوليي، هادي شحال تابع لها من هذا. دونك داخل لونتربريز، دونك ضروري تكون عندي واحد لورغانيزاسيون ادمينستراتيف. ثاني حاجه كونيتر لي كومبوزونت دون ستركتور، غنشوفوا لا ستركتور ديال لونتربريز. يعني لونتربريز عندها واحد البلان ديالها، واحد الهيكل ديالها كيفاش هي دايره. كل اونتربريز عندها الفصاله ديالها كيف كنقولوا حنايا، كيفاش منظمه. دونك غنشوفوا المكونات ديال كل ستركتور، يعني هاد لا ستركتور مناش تتكون. maîtriser les principales structures utilisées par les entreprises، يعني غنحاولوا نشوفوا دي ستركتور اللي هما معروفين اللي كاينين، وغنحاولوا نفهموا هاد لي ستركتور اللي هما اساسيين معروفين واللي تيستخدموهم الشركات. يعني غنشوفوا لا ستركتور هيرارشيك، لا ستركتور فونكسيونيل، لا ستركتور هيرارشيك و فونكسيونيل يعني ستاف اند لاين، كاينه لا ستركتور ديفيزيونيل، لا ستركتور ماتريسيال، وعاد باش كاينين لي ستركتور اللي هما جداد اكسيتيرا. connaître les facteurs qui influencent la mise en place d'une structure، غنشوف شنو هي العوامل اللي تتأثر في لا ستركتور. دونك مثلا غنشوفوا لونتربريز كل ما كانت لا طاي ديالها كبيره وكان لاج ديالها كبير، كل ما خص تكون عندي واحد لا ستركتور اللي تكون فليكسيبل مرنه. وبالتالي كل ما كانت واحد لونتربريز اللي يلا باديه ولا واحد لونتربريز اللي لا طاي ديالها صغيره، ماشي مشكل كتكون ريجيد ديك الساعه وما كاينش بوكو داكتيفيتي، غنقدروا نديروا اون ستركتور هيرارشيك. يعني كنشوف شنو هي العوامل اللي تتخلينا نختاروا واحد لا ستركتور معينه غنخدموا بها. وغنشوفوا لي مود دو شونجمون دو ستركتور، يعني كيفاش تنبدلوا لا ستركتور، كيفاش لونتربريز تتكون منظمه بواحد الطريقه وتتولي منظمه بطريقه اخرى، تتبدل لا ستركتور ديالها. دونك لورغانيزاسيون دو لونتربريز يعني التنظيم ديال لونتربريز. دونك لو بوزوان دورغانيزاسيون ادمينستراتيف دو لونتربريز. دونك دابا هنا غنشوفوا باننا حنا محتاجين نديروا واحد التنظيم اداري للشركه. اهميه كبيره عنده هذا التنظيم الاداري باش تنجح كل شركه. دونك دون زين اونتربريز انديفيديوال، الا خدينا مثلا واحد لونتربريز، واحد الشركه فرديه، يعني كتلقى واحد النجار، واحد مول المحلبه، جزار، واحد السيد عنده محل ديال الصدور، يعني هذه سي اون entreprise individuelle. Une seule personne individu confectionne lui-même un objet، يعني كتلقى شخص واحد كيصاوب ليا شي حاجه، execute une tâche كتلقاه كيدير شي مهمه، achète lui-même la matière première et gère lui-même son temps de travail. يعني كتلقى هذاك السيد صاحب شخص واحد تتلقاه هو اللي تيشري الماده الاوليه، وكتلقاه هو اللي كيسير وقته كما بغا. تنمول المحلبه كيفيق كيحل وقت ما بغا، كيسد وقت ما بغا، تيمشي يشري اللبن ويشري الحليب. دونك باغ كونسيكون النتيجه على هادشي كامل، لو besoin de coordonner l'ensemble ne se fait sentir que faiblement car l'architecture de l'entreprise est simple. دونك هنا ما محتاجش هو ينسق يوفق في الخدمه ولا يدير شي تنسيق داخل الخدمه ديالو، لان يعني الهندسه ديال الشركه كيفاش دايره بسيطه. il ne nécessite pas une formalisation des procédures. دونك حنا ما محتاجينش ان مثلا كل حاجه بغا يديرها
خصو واحد الاجراءات، وهذيك الاجراءات تكون رسميه وتكون مكتوبه. مثلا بغى يشري لا ماتيغ بروميير، عنده واحد المراحل خصو يدوز منها، وخصو يدير واحد الكوموند. من يلونسي الكوموند تجي هادي يشوف ستوك، وخصو مثلا تجي هادي يشوف البوند ريسبسيون، البود هادي البوند ليفريزون هادي. كاين دي بروسيدور في الكونترول انترن ديال الشركه. الشركات كبار اي حاجه كيديروها وفق واحد لي ستوندار. تيكون عندها واحد الفيش اللي تتعطيني قوانين، او لا تتعطيني واحد ستوندار كيفاش غادي يكون. دونك هنا le besoin d'organisation est satisfait par l'entrepreneur lui-même. دونك هذاك المقاول صاحب الشركه الفرديه هو اللي تينظم الشركه ديالو راسو. ما كاينش واحد لا ستركتور. دونك le schéma suivant illustre cette structure à échelon unique. دونك على مستوى الشركه اللي تيكون فيها فرد واحد، شخص واحد، كاين هذا الشيما هذا اللي هو ساهل، واللي هو اللي كيوضح ليا يعني الهندسه ديال هاد الشركه كيفاش كتكون. دونك كيكون الباترون، يعني مول المحل، مول الشي. هو نيت لادمينستراتور، يعني هو اللي كيدير الامور الاداريه، هو الاداري، هو اللي كيتكلف بالاداره والتسيير. وهو نيت امبلويي، يعني هو اللي تيشتغل، هو اللي تيدير المهام، هو اللي كي ابليكي، هو اللي كيصاوب. يعني هذا بالنسبه للمول المحلابه، النجار اكسيتيرا. Donc néanmoins, avec le passage de l'entreprise individuelle de type artisanal à l'entreprise industrielle, donc هنا مع الوقت يعني ما بقاتش هذيك لونتربريز انديفيديال. كتلقى واحد عنده حرفه، كتلقى نجار، كتلقى خراز، كتلقى خياط. يعني واحد عنده واحد الصناعه حرفيه تقليديه، تندوزو لواحد الشركه صناعيه. يعني هنا كندوزو كتولي عندي انفيرم، واحد الفاكتوري، كيولي عندي واحد لوزين، شركه فيها وزينات، فيها دي زاتوليي، فيها دي سيرفيس اكسيتيرا. اذا في هذه الحاله من لونتربريز تتولي عندها فيها، تتولي واحد الشركه صناعيه. دونك خصها دير لونتربريز دوا فير فيت، يعني خصها تكون سريعه، خصها لا رابيديتي، السرعه. دونك لو فاكتور طون اي اسونسييل اون ماتيير دو ريشيرش اي ديكسبلوطاسيون دو لانفورماسيون. يعني الوقت كيكون عامل مهم واساسي، بحيث انني تنقلب على المعلومه. خصني نقلب على المعلومه ونستافد من ديك المعلومه في اقرب وقت ممكن. دونك سوسي سيكسبليك باغ دو ريزون. وهاد القضيه ديال انني الوقت مهم، خصني نقلب على المعلومه ونستافد منها في اقرب وقت ممكن. هادشي يمكن لنا نشرحوه بجوج الاسباب. D'une part, la performance d'une entreprise dépend de la rapidité avec laquelle il a détecté et traité un phénomène. Donc من جهة يعني المردودية، يعني او لا يعني لا بيرفورمانس، الفاعلية او المردودية او الانتاجية ديال واحد الشركة عندها علاقة بالسرعة اللي عرفت بها واحد المعلومة وحللت ليا بها واحد المعلومه. بحال مثلا خرجت واحد لا تكنولوجي جديده في لو مارشي، اولا لي كليون باغين واحد لوبسيون جديده في البرودوي. فلانتربريز رابيدمون تتمشي تدير واحد ليتود مارشي، تديتيكتي هاد لو بوزوان دغيا، تتحاول دير دي ريشيرش سيانتيفيك، تتحاول ديفلوبي لي لوجيسيال اللي عندها مثلا، وكتلونسي وتطريطي هذا المشكل هذا دغيا. يعني كندوي على لا رابيديتي. d'autre part, lorsqu'une information est obtenue tardivement, elle risque d'être dépassée ou métamorphosée au moment de son traitement ou de son exploitation. يعني ملي تكون واحد المعلومه جاتني معطله، دونك هاد المعلومه تتكون صافي الناس، الشركات الاخرين دازوا الامور اخرى، فاتوك. يعني تتولي التقديم. يعني هنا ملي انت كتبغي تستافد من ديك المعلومه وتبغي تخدم بها، تكون اصلا الناس دازوا لحاجه اخرى، دازوا للجديد وانت باقي في القديم. يعني تتكون ديباسي. اولا مثلا كتكون شي حاجه ايرجونس، شي حاجه اللي يعني هي ضروريه، وشي حاجه اللي يعني مستعجله.
شي مشكل، وداك المشكل خصك انت تعرف الحل في واحد الوقت وجيز. دونك انت الا كنتي ثقيل، يعني ما عرفتيش الحل في هذاك الوقت الوجيز، تيكون الفات الفوت وتيوقع المشكل وتتوقع الكارثه. دونك الشركه خصها دير بالدغيا، بالزربه، فيغ بيان. دونك هنا الشركه خصها كيولي عندها تتولي تدخل في واحد البعد ديال المنافسه. يعني خاص الشركه ديما تصاوب الخدمه ديالها مزيان، المنتوج ديالها يكون مزيان، offrir un excellent niveau de qualité dans les tâches exécutées. يعني l'entreprise خاص تكون عندها الجوده في المهام اللي تدير. fonctionner avec parcimonie. دونك هنا لونتربريز خصها يكون عندها واحد لا راسيوناليتي. لونتربريز خص تكون عندها واحد العقلانيه، وما تكونش تدير لو غاسبياج، يعني تضيع. لونتربريز خصها تكون تتوبتيميزي وتكون يعني با شير اون ريدويزون او ماكسيموم لي كو. يعني لونتربريز خصها دائما تحاول تقلص التكاليف قد ما قدرات، تقلص التكاليف، حيت كل ما قلصت التكاليف وكل ما نقصت من المصاريف، كل ما كيكون عندها امكانيه انها تربح اكثر، وانها تلعب على لو بري بكل حريه. وهذا كيكون واحد لافونتاج بالنسبه ليها مقارنه مع المنافسين ديالها. سي ان افونتاج كومباراتيف، سي ان فاكت يقدر الا ميتريزاتو مزيان يولي ان فاكتور كلي دو سوكسي في واحد لو مارشي اللي فيه لا كونكورونس، بحيث ان هي غادا تزيد من لي كليون ديالها. دونك ا سو مومون، دونك قلنا لونتربريز خصها دير بالزربه، خصها تلعب على الكاليتي، خصها تلعب على لي كو ما يكونوش طالعين. دونك ا سو مومون كوني ان ريال بوزوان دورغانيزاسيون ادمينستراتيف. دونك لونتربريز باش دير هاد الشيء خصها تحتاج انها تنظم الخدمه ديالها، واحد التنظيم يكون اداري، يعني يكونوا دي ريغل، يكونوا قواعد، يكونوا دي ريغلومون، يكونوا دي بروسيدور اجراءات، ويكون داكشي فورميل، ويكونوا دي طاش باينين معروفين، ويكون داكشي محدد، كل واحد عارف لو رول ديالو في لونتربريز، لا بوزيسيون هيرارشيك ديالو، ويكونوا لي ريلاسيون لي ليزون hiérarchique ou les liaisons fonctionnelles, يكون داكشي bien formulé. Donc l'organisation administrative consiste donc à instaurer une division des tâches et une spécialisation des postes de travail sous forme de services autonomes spécialisés dont les objectifs sont différents. Marketing, approvisionnement, production, ressources humaines, etc. دونك هنا قال لك هاد لورغانيزا هاد التنظيم الاداري شنو هي لورغانيزاسيون ادمينستراتيف. دونك لورغانيزاسيون ادمينستراتيف هي انني تندير واحد التقسيم ديال المهام. الشركه عندها واحد المهمه انها تصاوب مثلا الكراسه، ولا تصاوب طوموبيلات، ولا تصاوب لي بيسي بورطابل. اذا الشركه خصها دير واحد التقسيم للمهام، مجموعه من المهام، بحيث كل مجموعه ديال الناس او ديال الموظفين غيكونوا متخصصين في واحد الحاجه. يعني كل بوست، كل واحد عنده ان بوست دو ترافاي، عنده اولا كل مصلحه داخل الشركه تتكون متخصصه في واحد المجال تنشط فيه. يعني الشركه تتكون مقسمه لدي سيرفيس، يعني الاقسام، مصالح، وهذيك الاقسام هذوك لي سيرفيس تيكونوا اوتونوم، كل سيرفيس مستقل على لي سيرفيس الاخرين. هما كلهم راه تابعين للاداره العامه، لا ديريكسيون جينيرال، ولكن هما ما تابعينش لبعض. كل سيرفيس كيكون عنده الشاف ديالو، عنده لي سالاري ديالو، عنده لو ديريكتور ديالو. دونك كل سيرفيس عنده واحد دي زوبجيكتيف تيديرهم، عنده واحد دي ميتيي، عنده واحد لا استراتيجي ديالو، واحد البوليتيك ديالو، وكل اوبجيكتيف عنده اوبجيكتيف. دونك بحال مثلا كنلقاو سيرفيس ماركتينغ يعني التسويق، سيرفيس ابروفيزيونمون يعني الاستيراد والشراء، شراء السلع والمواد الاول، لا برودكسيون انتاج، سيرفيس ريسورس هيومان الموارد، تدبير الموارد البشريه، والكونطابيليتي. دونك كل واحد
تتلقاه متخصص في شي حاجه، كل سيرفيس كتلقى كونطابيليتي متخصصين في الكونطابيليتي، الماركتينغ اكيد متخصصين غير في الماركتينغ، الناس ديال البرودكسيون سبيسياليزي في لا برودكسيون، وكل واحد ماشي بحال الاخر، كل واحد ولي زوبجيكتيف ديالو. ا كريي دي ديبارتمون، يعني كنكريي دي ديبارتمون. دونك هذه اداره، هاد الاداره ديال هادي، هاد الاداره ديال هادي، كل جهه تندير فيها اداره. et à concevoir des méthodes de gestion، يعني كنحاول انني نصمم ونصوب طرق باش نسير هاد الشركه هادي. يعني هادوك المشاكل اللي تتواجهني، هادوك لي مويان اللي عندي، اللي هما ماتيريال اللي عندي، الفلوس اللي عندي، كيفاش غادي غنخدمها، كيفاش غنوصل لي زوبجيكتيف ديالي، كيفاش غنجيري لي بروبليم اللي تيبانوا ليا. دونك هادشي كامل اللي تندويو عليه، هادشي كامل داخل في لي ميثود دو جيستيون. يعني تتكون واحد لا راسيوناليتي، هادشي كامل خص ديرو l'organisation administrative. Ces éléments permettent à l'entreprise de se différencier, c'est-à-dire de développer des comportements et des pratiques différents qui participent à son succès. يعني هاد الشيء اللي هضرنا عليه، ان l'entreprise تدير واحد التنظيم اداري، تتقسم الخدمه ديالها، تيكونوا عندي دي سيرفيس، وكل سيرفيس متخصص في شي حاجه. كل سيرفيس متخصص في شي حاجه. كاين التسويق، كاين الانتاج، كاين تدبير الموارد البشريه اكسيتيرا. كنبدا ندير دي طرق باش غنسير هاد الشركه. دونك هاد الشيء كيخلي الشركه انها تكون متميزه، كتكون متميزه على الشركات الاخرين، تتكون عندها واحد النكهه ديالها خاصه بها. دونك تتكون واحد الجوده في تسيير ديك المقاوله، c'est-à-dire de développer des comportements et des pratiques différents qui participent à son. Donc الشركة تيكون عندها سلوكيات، كتقوم بواحد الخدمة بواحد الطريقة مختلفة، وهذا الشيء كيخليها تنجح. Le schéma suivant d'une structure d'une moyenne entreprise illustre cette évolution. مثلا غنشوفوا واحد الشركة، دونك غنشوفوا الهيكلة ديال واحد الشركة متوسطة الحجم، وغنشوفوا كيفاش هاد الشركة خدامة. Donc l'organigramme d'une structure plus développée. Donc la structure يعني ديك الهندسه ديال الشركه، كيفاش كنعبر عليها بواحد لورغانيغرام. دونك لورغانيغرام هو واحد الخطاطه اللي تتبين ليا كيفاش دايره لا ستركتور ديال واحد لونتربريز. دونك كيفاش لونتربريز منظمه. دونك في الاول كيكون الفوق كاع في لو سومي استراتيجيك كتكون عندك الباترون، او لا مول داك النجار مثلا اللي كان عنده محل ديال النجاره، دابا ولات عنده شركه صناعيه ديال النجاره، كتشري الخشب بكميات كبيره وتتقطعو وتتصاوب. دونك هذا الباترون. دونك الباترون تيكون عنده كيدير مدير، كيجيب واحد المدير، واحد ديريكتور. هذا مدير، واحد السيد اداري، كيدير شي امور اداريه باش يسير الشركه، كيشد جميع. اشنو شاد هاد المدير؟ شاد لا برودكسيون، يعني الاداره ديال الانتاج. والادمينستراتور هو واحد السيد اللي كيطبق لي ريغل، كيطبق اجراءات اللي هي اداريه. وكاين لي فونت. دونك لا برودكسيون شنو كاين فيها؟ لاشا، يعني كنشريو لا ماتيير بروميير، تنشريو داك الشلاخ داك الشيء. وفيها الجيني، يعني الهندسه، لي زانجينيور. دونك واحد كيدير لي كوموند، برودكسيون كوموند، يعني البرودكسيون كاين اللي كيدير لا برودكسيون اللي تتكون سور كوموند. كيفاش لا برودكسيون سور كوموند؟ حتى كتجي واحد الكوموند من عند لي كليون، يعني كتجي واحد الطلبيه، يعني واحد الكليان بغى واحد الماريو في شكل، بغى واحد البيرو في شكل، بغى واحد الطبله في شكل. اذا هذاك الكليان ملي تيدير كوموند ديالو تيعطينا واحد الوصف لهذاك البرودوي كيفاش بغاه يكون، فحنا تنصاوبوه ليه على حساب الكاي شارج. كاينين دي بروجي سبيسيو، مشاريع خاصه تدخل فيهم ديك الشركه. وكاين لي برودوي اون سيري. لي برودوي اون سيري يعني ديك الشركه تتصاوب بزاف ديال البيروات، بزاف ديال الكراسه، بزاف ديال الطوابل هادي بواحد الطريقه ستوندار، وتستوكيهم باش غادا تبيعهم وتعرضهم في لي ماغازان ديالها اكسيتيرا. لادمينستراتور كتلقى تحت منه لا كونطابيليتي والفينانس والبيرسونيل. كونطابيليتي كتونغيستري لي زوبيراسيون، تدير البيلون، تديكلاري لا تيفيا، تجيري لو ستوك.
يعني تنديروا لي زيكريتور دو فان ديكزارسيس، تنتعاملوا مع لي ريغلومون، مع البايمون ديال لي فاكتور اكسيتيرا. الفينانس يعني الناس اللي تيديروا لاناليز ديال لاكتيفيتي ديال لونتربريز، الناس اللي تيدي اناليزيو هذاك لي دوكيمون، تياخذوا دي ديسيزيون، تيعزلوا دي تيديروا الشوا دي انفستيسمون، كيشوفوا شنو هما لي زانفستيسمون اللي غيكونوا رونطابل، كيشوفوا كيفاش غادي يكون لو مود دو فينانسمون ديال لونتربريز اكسيتيرا. كاين البيرسونيل كيديروا الباي ديال الخدامه، تيخلصوهم الريمونيراسيون، تيديروا مثلا لا موتيفاسيون ديالهم، تيديروا مثلا الريكروتمون، يعني تيدوزوا لي زونتروتيان الناس، سيليكسيونيو لي سي في، تيخدموا الناس، تيجيريو لي كونجي، تيجيريو بزاف ديال الحوايج. من بعد كتلقى الفونت هما لي فوندور. مثلا كاين واحد لي فوندور كيبيعوا البرودوي ا، وكاينين دي فوندور كيبيعوا البرودوي بي. دونك هذا واحد المثال على واحد لا ستركتور، ولا هي تتبقى ستركتور سامبل. Donc l'organisation administrative devient alors essentielle à la survie et à la pérennité de l'entreprise car elle accomplit les fonctions. Donc هذا التنظيم الإداري ديال الشركة تيكون كيولي مهم باش أن الشركة تبقى على قيد الحياة وتستمر لمدة طويلة. دونك هاد لورغانيزاسيون ادمنستراتيف شنو هي الوظائف ديالها؟ دونك هاد لورغانيزاسيون ادمنستراتيف من بين الوظائف ديالها il facilite la transmission des informations au sein de l'entreprise. دونك لورغانيزاسيون ادمنستراتيف تتسهل عليا انتقال المعلومات داخل الشركه. اون افي يعني تنمشيو لديك الشركه وتنشوفوا في الواقع toutes les fonctions et tous les services de l'entreprise ont besoin d'une organisation administrative pour recevoir et émettre de l'information pour leur permettre de prendre la bonne décision. يعني قال لك اي فونكسيون داخل الشركه واي سيرفيس داخل هاد الشركه خاصه هاد التنظيم الاداري، خاصو واحد لا ستركتور، خاصو واحد لورغانيزاسيون انترن. علاش؟ باش يقدر ياخذ واحد المعلومه ويعطي حتى هو معلومات، وهذا الشيء اللي غيخليه ياخذ قرارات جيده. دونك الا ما كانش داك السيرفيس منظم وكيخدم وفق واحد الاطار وواحد الاجراءات وواحد القواعد، وعارف مع من خصو يتعامل وكيفاش، ما غاديش يعرف كيفاش غيعطي لانفورماسيون ولا من عند من غياخد لانفورماسيون. دونك هاد لورغانيزاسيون ادمنستراتيف اش كدير؟ il conçoit les procédures organisationnelles comme les prestations de commande. دونك هاد لورغانيزاسيون ادمنستراتيف تتصاوب ليا، تتصمم ليا اجراءات، تنديروا واحد الاجراءات. هاد الاجراءات مجموعه من الاجراءات، يعني امور مراحل تدوز منها كل عمليه. هاد الاجراءات من اجل التنظيم ديال واحد العمل، بحالاش مثلا لا باساسيون دي كوموند، يعني كيفاش غادي ندير واحد لا كوموند. مثلا حنا احتاجينا الستوك ديال الماتيير بروميير، احتاجينا لا ماتيير بروميير، يعني كيفاش غادي نمشي نكوموندي على هادي، غادي غنطلب هاد لا ماتيير بروميير من عند شي فورنيسور ونجيبها نستوكيها. هاد العمليه ما خاصهاش دار بشكل عشوائي ولا ولا يديرها شخص واحد بوحدو، لا تيكونوا بزاف الناس تيدخلوا في هاد العمليه وكيديروها بواحد الطريقه منظمه وفق قواعد وضوابط وفق اجراءات. هاد القواعد وهاد الضوابط وهاد الاجراءات وكيفاش غتتم وشكون وكيفاش ومعامل وشنو هما لي دوكيمون وفين غيمشيو هاد لي دوكيمون وكيفاش غيجيو وكيفاش غادي هادشي هادو سو سون دي بروسيدور. شكون كيصاوب هاد لا بروسيدور باش تنظم ليا هاد الخدمه هادي؟ هو لورغانيزاسيون ادمنستراتيف. لاميناجمون دي سيرفيس، كيفاش هاد السيرفيس غادي يكون داير، البيروات فين غيكونوا، كيفاش غادي نديرو، شكون غيشد هاد البوست، شكون غادي يخدم في هاد البوزيسيون اكسيتيرا. لو سويفي دي كوريي، يعني مثلا كيفاش كنتبعوا الكوريي ديال الشركه. سي لا فورم ابارونت دونك هنا تيبان لينا الاداره، هذه هي الاداره. دونك فاش نقول لك الاداره راه هي هادشي، يعني كل حاجه كيفاش كدار. Donc l'organisation administrative, il participe à la réalisation de la production et à la définition des objectifs à atteindre. Donc هذه تتشارك في تحقيق الإنتاج وكنحدوا الأهداف اللي غنوصلوا ليها. Donc il permet aussi de maîtriser les diverses opérations nécessaires à l'exécution des tâches. Donc هي أيضا كتخليني نتحكم
في كاع العمليات المهمه باش نقوم بالمهام ديالي. يعني لي طاش اللي غندير، كل طاش شحال فيها، الطاش اللي قبل منها، الطاش اللي من وراها، وهذيك الطاش شنو غادي ندير فيها، شنو هما الوثائق اللي غادي نحتاج، داكشي اللي غنسني عليه، داكشي اللي غنصاوبو. et ceci grâce aux organes de contrôle de coordination et de direction créés. دونك كاين عندي هيئات، كاينين الناس كيديروا الكونترول، يعني ناس في الشركه اللي غير كيشوفوا الخدمه كيفاش دايره، تيحللوا واش كاين شي خلل، واش كاين شي مشكل. الا كان شي مشكل في الخدمه تيعطيو نصائح، تيقترحوا حلول. هادو ناس تيديروا الكونترول، بحال لي زوديتور، بحال لي كونترولور دو جيستيون، بحال لي كونترولور انترن، بحال هادو كلهم ناس اللي تيشوفوا الخدمه كيفاش غادا. ولا لقاو الخدمه غادا مزيان فمزيان، لقاو شي مشكل كيحاولوا يعرفوا منين جا داك المشكل ويعطيو الحل باش تبقى ديما الشركه كتوصل للاهداف ديالها. كاينين الناس اللي تيديروا لا كورديناسيون، يعني الناس اللي تيوصلوا المعلومه من بلاصه لبلاصه، الناس اللي تينسقوا ما بين هاد الخدمه ديال هاد السيرفيس والخدمه ديال هاد السيرفيس، الناس اللي تيكونوا كواسيط ما بين لي ديفيرونت سيرفيس اللي كاينين داخل الشركه. وكاين الناس اللي تيديروا لا ديريكسيون، يعني الناس اللي هما تيديروا الادارات، تعطيو لي زوردر، كياخذوا قرارات، كيعطيو اوامر، تينظموا. دونك هاد لورغانيزاسيون ادمينستراتيف ايضا الغيزو شحال مهمه، الغيزو لي بروبليم دو كورديناسيون. يعني فاش تيكون مشكل، كيكون واحد سوء تفاهم ما بين الانتاج والتسويق، ما تيتفاهموش، اذا هذيك لورغانيزاسيون هي اللي كتحل لي هذا المشكل، بحيث كيكون مسبقا كاين واحد العلاقه، كل واحد عارف شنو خصو يدير. هذاك الديريكتور ماركتينغ تيمشي تيدير ليتود مارشي، تيجيب واحد الكايت شارج على لي بوزوان اللي كاينين في المارشي، تيعطيهم لهذوك لي زانجينيور كيفاش غادي يخدموا داكشي، كيبسطوه لي زوفريي. حتى كاين دونك هادي اورغانيزاسيون ماشي خدام عشوائي. L'agencement et le développement pour garantir l'unité de l'ensemble des membres de l'entreprise et leur collaboration pour atteindre l'objectif. دونك هنا هذيك التنظيم الاداري تيعاونني انا كشركه باش انني غنرتب وغنقاد، غادي نطور هذيك الخدمه ديالي باش ان كلنا تنكونوا كنخدموا ككتله واحده، تنخدموا كمجموعه، ما تنخدموش مفرقين. يعني كل شيء تيتعاون باش نوصلوا للاهداف ديال الشركه. Donc, l'organisation administrative, أيضا, elle maîtrise l'identité de l'entreprise et développe son image pour se différencier des concurrents. Donc, هذيك التنظيم أيضا من بين الأمور اللي تيديرها هو أنه كنحاولوا نحافظوا على الهوية ديال الشركة، وكنحاولوا نحسنوا من الصورة ديال الشركة باش كنخليوها متميزة ومختلفة على الشركة، على المنافسين. Donc pour ce faire, باش انها دير هادشي، l'organisation administrative doit accorder une attention particulière à la communication interne et à la communication externe. يعني هذيك l'organisation administrative تعطي أهمية كبيرة للتواصل، التواصل الداخلي كيكون مع الموظفين، يعني تتكون إدارة الموارد البشرية وكتكون الإدارة العامة تيتواصلوا مع الموظفين، تعطيهم معلومات، تيخليهم يشاركوا في اتخاذ القرار، افيشيو لهم لي زانفورماسيون، تكون واحد ليميل، تتكون التليفونات، كيكون واحد السيت، كيكون البواطو لتر، كيكون بزاف ديال الامور باش كلشي تيكون على علم بكلشي، وكلشي تيتواصل مع كلشي اكسيتيرا. وتتكون واحد لا كومونيكاسيون اكسترن، بحيث ان لونتربريز تتواصل مع لي كليون ديالها، تتواصل مع لونفيرونمون ديالها، كدير لا بوبليسيتي، كدير دي غولاسيون بيبليك، تتعرف بليماج ديالها. il sélectionne et traite les informations et les met à la disposition de l'utilisateur final grâce à un système d'information adéquat. donc هي تتعزل وتختار المعلومات المناسبة وتتعطيها لهذاك السيد اللي غادي يخدم بها. علاش؟ حيت كيكون عندي واحد السيستم دانفورماسيون اللي هو مناسب. دونك سي كوا ان سيستم دانفورماسيون؟ système d'information est un ensemble de moyens humains, personnels, techniques, matériels, informatiques. donc هذا السيستم دانفورماسيون هو واحد المجموعة من الوسائل، بشر، آلات، دي بي سي، دي لوجيسيال، ستركتور، واحد لورغانيزاسيون ستيل دو ماناجمنت، هادشي كامل عجنيه وحطيه
كنديروه باش الهدف ديال هادشي هو اننا تناخدو معلومات تنخزنوها تنحللو هاد المعلومات وتنعطيو هاد المعلومات للناس. هاد المعلومات كتكون مهمة للشركة يعني باش اننا نوصلوا للاهداف. يعني تيكون عندي واحد السيستم دانفورماسيون، راه ماشي المعلومه هذيك الداتا كلشي هذيك الداتا خصها تحلل وتاناليزا وتفسر ودار لها واحد لا سانتيز وكتعطى للجهات المسؤوله باش ياخذوا القرارات الجيده. Il prend en charge la gestion des ressources humaines, des ressources documentaires. Il s'agit du stockage des efforts d'information, de catalogage, l'archivage et d'exploitation. Donc, الإدارة أي معلومات خصها أي معلومات تارشيفها تستوكا. يعني أي حاجة تنستوكيها في لي سيرفور، كندير دي كاتالوج، كندير دي ريجستر باش انني هاد المعلومات كنبقى نرجع ليها ونستغلها من بعد. يعني تنكلاسي اي دوسي دارتو الشركه ولا اي كونط خاصناتها الشركه ولا اي حاجه تتلقاها مرتبه مسجله بواحد الطريقه بواحد لا ميثود باش انني اي معلومه احتاجيت ليها تلقاها في ارشيفي في الارشيف. On peut dire que l'organisation administrative de l'entreprise est la colonne vertébrale de l'entreprise. Donc هذا التنظيم الإداري ديال الشركة راه هو العمود الفقري ديال الشركة. Il met en place des structures, des procédures pour assurer le bon fonctionnement de l'entreprise et pour gérer les flux d'informations générés par les opérateurs de base de l'entreprise afin de permettre à cette dernière de fonctionner de manière efficace. دونك هاد اللعيبه هاد لورغانيزاسيون ادمينستراتيف تضمن ليا ان الشركه غتخدم مزيان. تنتحكم في كاع المعلومات اللي تدخل من الشركه واللي تخرج من الشركه، تنتحكم في كاع لي زوبيراسيون اللي كدير الشركه، وبالتالي كنخلي الشركه توصل لي زوبجيكتيف ديالها كما في الوقت اللي بغات وتتكون فعاله. داكوغ. كنتمنوا تكونوا استفدتوا وفهمتوا وعرفتوا الاهميه ديال لورغانيزاسيون ادمينستراتيف دو لونتربريز.